الله الذي قدرنا في سابق علمه بالفضل والإحسان وزين بجواهر الجمعة رقاب الشهور والأعوام رب العالمين الذي ربنا في الدنيا بنعيم الألوان الرحمن الرحيم في القبور والديوان مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والبرهان إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والشيطان اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان ولا الضالين من أهل الأهواء والبدعة والعصيان آمين إجابة لله تعالى ولرسوله شوقا إلى لقاء الرحمن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة كاملة موصلة إلى الجنة والرضوان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى آخر الزمان بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده لا شريك له صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده الذي قال في خطبة حجته الأخيرة إني قد تركت فيكم كتاب الله إن اعتصمتم به فلن تضلوا بعده وعلى آله وأهل بيته المطهرة خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة وسودة وزينب بنت خزيمة وزينب بنت جحش وجويرية وأم سلمة وصفية وميمونة ومارية وعلى خلفائه الستة من الصحابة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن ومعاوية وعلى عميه المكرمين العباس وأسد الله وأسد رسوله سيد الشهداء حمزة وعلى بناته المكرمات زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى كل أولاد بناته علي بن أبي العاص قاسمة وأمامة بنت أبي العاص قاسمة وعلى عبد الله بن عثمان وعلى الحسن والحسين ابني علي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون